بص قلنا خلاص ماشي هعمل ايه تاني طيب تعالى جنب في ايه قلت ماشي خلاص خلاص ماشي عايز كان هو حمام السلام كالعاده بينا هو الشخص اللي كان دايما يعني لو اتخانقنا مع بعض احنا شلنا لما قلنا انا سنه 17 البوست اللي انت كتبته كان مؤثر جدا يا استاذ خالد ده اخويا عشان ده اخويا مش عشره كبيره كده كله حزين طب